خوتي الحباب ديالي، كما تتعرفوا انتوما وقعت لي المشكل، مسكين وقعت لي المشكل. شوف كيفاش وقع له المشكل، ولكن حنا ان شاء الله غادي نحيدوا له هذا المشكل هذا. كما تتعرفوا العيل صغير ما يمكنش يزرع ولا شي حاجة، وتا كبير ما يمكنش يزرع حيت الجلدة ديالو ماشي بزاف، فهمتي؟ راه تتبقى لك شي بزاف. حنا عندنا واحد الشبكة تنعملوها هنايا للراس، سلم على عمك الطيب، عندك شي ضربه، عندك شي حاجة، تنغطيو لك المشكل. خليكم معنا تشوفوا المشاكل تنحيدوها مرة، تيولي بنادم تيرشرش بكركاع ولا وسط. خليكم معنا كما تشوفوا، ها هو، هي راكبه، هي راكبه ديك البياسه. شوفوا واش كاين الفرق ما بين الشعر ديالو وديك البياسه. شوف شي واخا تفتحها مثلا، تفتحها من هنا ما تلقاش هذا، تتبان بحال الجلدة ديالك، شي بحال الجلدة ديالك. ها هي البلاصة بالضبط، شوف بحال الجلدة ديالك، شوف لاحظ الجلدة ديالك بحال اللي خارج منها الشعر، شتي؟